ايه الشبيبة، كي راكم ça va؟ مرحبا بكم في ضياع المستقبل. هذا décida في الصباح، قال لك ما نشرب قهوة ما ناكل pain chocolat، انا نضرب غطسة نفطن. يا راه رايح يجري، نقز على بيدو، يا درا مور الضربة يبس، طاح في الماء يابس. كل ما يكون بارد مليحة، كلي دار glaçon معينة. راهم يلعبوا كريكت هادو، باينة هنودة. ايا هذا قاسها له، ضربها لصاحبها الاخر وهو عاود ردها له ويخطاها وتضربها في المستقبل ويولي يشوف الضوء. اي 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 اي، ضريت قبل كاع ما ياكل الضربة، شداك لهاد الشي. واي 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 واي، اي بصح ضربة تاع كلاب، كلا ضربة في حجرة وزاد طاح على وجهه. على الناس كي يكونوا خابطين يولوا يديروا صوالح اللي قادر يضيع لهم ال futur تاعهم. هذا غادي ينقز وعلى باله بلي غادي يكون كاين ألم، باينة كانت باينة، راه منقز وراه طايح، باينة. هذا تاني راه خابط وبالسير في ودني يسمع صوالح تهرسو. كي راك في النهار وما راكش خابط، ماشي ما انت عينك ما راهمش في خاطر. راك تمشى على برا باغي تعفس على كانيطة. كاع هاد الصوالح normalement يبينوا لك بلي راك رايح destination اخرى تاع ليو. كرشي كرشي ضري كرشي، تاني راك واقف على برا، ما تحشموش نتوما. أوه. تستاهل تستاهل، شدك تلعب بروحك تا. ايا نقعدو في الجيمناستيك، هذا نقز نقلب، اوه تهرسو تهرسو، هذه طيح على كرعيك وتنظر وين تحال طيح عليهم. هذا راه باغي يبلع طابلة تاعه، مانيش عارف كيف غادي يضرب معينه. اوه قرصتها، والله هادي vrai واعرة. شو الاحساسات كاع تاع الوجع تحسهم هنايا، راهي نقز يا محينك. هذا بغى يقابر شيرة، قال لها اعطيني numéro، بصح ال board قال لها لا. يا درا بدواش كاع فيه، هو طاح مضرار حدا وهما مكملين حياتهم normal، كلي ما صرا والو. الي غريت تضحك مع صاحبتها اللي تكاميري. شو راه يدير هذا؟ رافد بلاكا كاتب خلصة 2 دولار وضربه في الحجر. اوه هذا الاول، اوي عطاه ب direct، اوي زوج، زيد الثالث. لا هذا مهبول، هذا راه دايرها خدمة. تخيل ديرها هنا هادي 50,000 للضربة. لا هذا مريض، تحسب ما عنده والو لتحته، اللي رايحة direct. ايوا 20 دولار، 22 دولار، 24. ضحى بالمستقبل تاعه بصح طلع journée. يا صاحبي الا اقترب به زابدو لتحت بعد دير هاد اللقطة. بزاف عليه هذا، هذا respect نتحيلك. كلا 21 ضربة في نهار واحد، نولي ملياردير انا كون نديرها ب50,000 الضربة هنايا. ايا دير j'aime، دير ايا commenter تاني، ما تنساش دير abonner.